انت مجرمة وقاتلة. سهام، خير شو صار؟ ايه أنا شفت كابوس، الظاهر إنه شفت كابوس. يا الله، يعني معقولة تكوني حسيتي إنه عمتك ماتت؟ كيف؟ ايه سهام، العمر إلك، خسرنا عمتك رنا. وينه عزيز؟ كان بالمشفى لما اجينا على البيت، كان عم يهتم ويدير باله على هديك البنت يلي اسمها إيليف. الظاهر ما حب يتركها لحالها بهالظرف. أمي، أمي لا تروحي وتتركيني. أمي. أمي. أمي، أنت قوصتها لأمي، أنت قوصتها يا قطرات. أمي. أمي، أمي. أمي، وين أنا؟ أمي، أنا كيف إجيت لهون؟ بدي أروح لعند أمي، بتكون عم تستناني هلا. نعم سهام، شو بدك؟ أنت عند هديك عديمة الكرامة مو هيك؟ بتحكي مثل العالم والخلق ولا بزعجك؟ يا اما بتجي فورا على البيت او بدي روح احكي كل شيء لبابا، فهمت؟ ما بحق لك ابدا تعاملني بهي الطريقة. انت بتعرفي هذا الشيء من البداية، انا مالي فاضي لك، إليف.